خبرنا قلنا السلام عليكم، شنا حوالكم؟ لبس عليكم، رجعنا لكم الجديد، رجعنا لكم بعد غيبة، بعد فترة، بعد تنجم تقول مدة طويلة، يا حنين انت على مدة طويلة، اجبت الصيد من وزك قلت هك، يا حنين. نحكي على البث المباشر اليوم هو 25 يا حنين انت على 25 معنى اخر الشهر. نعم اليوم اخر الشهر يا حنين انت على فان دموا. باش نحكي وفهمتي في موضوع يخص الوبنة يا حنين انت يخص الوبنة. الشخص اللي مقابلكم دكتور زميل زوبا برو ويتاكد كلام مع يا حنين هو معناه يداوي جميع الزواج. فهمتني حتى نداوي جميع الزواج يا حنين انت على جميع الزواج. قل له الشبروش يا حنين انت على الشبروش. وقتاش يروح احمد يجدق احمد بيجيك تشات خل فهم كيفاش ما فهمت كيفاش هو خرج من هنا ودخل من هنا ودخل من هنا وقال هكا وقال هكا وقال هكا ماكش فاهم شي يا حنين احلى بال قرن يا حنين انت على كل ما قرن جبت الصيد من وضنه انت يا حنين على جبت الصيد من وضنه يزدق يا مهبلهم يا حنين انت يا ايمن من مولوك تعجبني مرجلين المقالات اللي تقولهم لي يا حنين يا بابا عليك يا بابا عليك كله فريش وكله زواج وكله مواضيع بالله احنا توا عاملين بس مباشر مش تحكي في مواضيع حك ولا مش حك يعطيك الصحة حك. اه يا احمد ايش بيك بعثت لي وبعد بعثت لك امبيتاسيون بعد بلوكيتك ذا حديث تلقوله شبيك فاش قاعد تهتر يا ولد خوي باهي يطري احمد يا حنين انت يا خوي سفالة بس عليك يا بابا ليك يا بابا ليك باهي ويا خوي تدخل معانا تحب تدخل معانا هيثم مرحبا بيك نتحب نجرب وندخلوك معانا انت تحب لازمك توافق لازمك تقول وي يا حنين يا حنين يا حنين با الحمد لله وانتي والله توما بيها هك تشوف صاحبوش هك تشوف يوم هك ويوم هك ويوم هك ويوم هك وضرب هك وضرب هك ويا حنين انتي على ضرب هك يا ضرب هك ملا فم يا حنين انت يا رمضان يا معلم يا معذبهم جبت الصيد جبت الشعر منذكو تاجي نقول بيفرت عبيتها سيوانتي رفيجي يا حنين يا حنين شكون يحب يدخل معنا اليوم ما في اللعب مش نحكي يا حنين انت مش نحكي في حكاية تعجبكم نجم تعجبكم هذا بس مباشر مش نحكي في سيريو مع بعضنا يا حنين ما عندك ما تعمل كل ليلة لايف يا حنين انت تقلقت مني كل ليلة لايف هذا حديث قوله يا حنين انت على حديث تقوله قل له زب وقل له جواز وقل له عصوة ترمومات باه ما عادش شبيكم اي ما تبلوكا بالغناء بالغناء ما تبلوكي بالغناء يا حنين انت يا حنين قريبي في سويسرا عايش خويا هيثوم ان شاء الله فرصه سعيده صاحبوش خونا السلام عزيزي يبيه يتحول بيه حبيب يا حنين انت يا حبيب يا حنين يا حنين يا حبيب جبت الصيد وضنا انت طوال قلت انت وليد
معنا ونقولوا فيك انا يا حنين. بيزونيكي من القحط وضبطنا حتى حديد سيج سجبنا احنا صبر عشي ما تعبنا احنا مالك فوق سببنا لحظة نركع سناي قمنا سافاري ودي تحلب بالراي عنا شو قاري بيت لقى بيت ماري ما تحكي على البيرو بيرو ضمن سوكر مش فاري كمل في مشواري كما في بيرو كما عيشوا بثلاث كالحل بلا شعور يا حنين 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 تجيلي وقت بالنور بالمقلوب التمينة بالمقلوب أجيب الزامينة يا حنين هم ممكن يعيشوا في بلاد حزينة بالمقلوب ممشينا حبينا شدينا حبوب شدينا سنين في الصوبين يا بابا يا حنين يا مشهور وعندي جمهور ولا يعطون فيا صبور بيزو دايما حاسس بالدور حتى ما تبغي حتى بيزو ما نفعش ما نفعش بيزا رسيل ما نفعش يا حنين دايما من مولود التكسونية ده ولا جولية ما فهمتك كيف هي بيبقى تشرفت بقول لي اتحرك مش مفكرتي والشيف ما بيصدقوا ما لفانا مش يا حنين انت يا حسام انت وليل يكون كيفيش يا زلمه كيفيش وليل ما فهمتش كيفيش لا همونا كيفيش قولوا لنا كيفيش يا حنين يا حنين يا حنين قل قل عفو قل قل معادي قال يا حنين تعال من قلب حبيب ميجال ويسام ميجال يا حنين على وسام ميجال يلو دزول سخون يا حنين على دزول سخون يا بابا ليك يا بابا ليك يا حنين يا تريبي بابا ليك يا عم نسكن يا حنين انت اسكندر برا هو يعمل لايك وعمل يسحب يا حنين انت محمد يا حنين وينك يا حنين يا بابا عليك يا بابا عليك يا حنين شي وتكس واسحب وحيد جناح طيارك كما يقولوا يا حنين انت على كلمة كيما يقول يا حبيب وقت في سوسة يا حنين يا حبيب انت في شتي سحبوس شتي شتي والباكون استمشي يا حنين انت على السيزار وعلى كعبة السلتية بكزيس يا بابا ليك يا بابا ليك زيد قوي شوية في صوتك شيل اللي ما نبقى مش بدون اسمك وارد جيت من الشارع مش من الحارس وفم الفرس بالغالب انت الدنيا مقوصة مزدالك ويجي في جدك تستعمل معك الشيء ويجعلك يخفي عندي ما جامل حوص تحتين عليش ما قبلونيش لمو يا حالي ساعتين نعمل عشيك الزندين عريبة تستنين حتيك شنكلو يا شمعمل ليكن فلي بعدكم قلب حتى يتمرى معدك تسمع فيها كم رجل يا حنين يا حنين يا حنين جبت الصيد من وضنه انت طو باهي لحظة بركة اشتق يا بابا عليك يا حنين انت يا محمد قدك شو وليد من ضبط طلعت برجوليه ما عندنا نقولوا فيك احنا
يا حنين يا حنين حتى هي عمر يا حنين تعرفت عمر زيت سيخة تصبح ثملة يا حنين انت يا حنين انيكو شوف هذي شوف شوف انا قلنا اللي مليش شبيك فرخ انت هكا بالله قحبونا بتعذبك يا ذي بالله كعبة يطلع لك الشيطان يطلع لك الشيطان يبدأ يسب في الام الله يشي اسم باهي ايمن والله شيء اسف شيء اسف احنا بركه باش نجيب باش نقيس مش بالترمومتر لحظة بركه اكثر هذاك باش نعملوا له عمليه حافظ يا حنين انت يا حنين الجعبه بتاعك شنريهولك الليله يا حنين انت الجعيبه باش نهريوها يا حنين قل له زب وقل له عصب وقل له الترمومتر يا حنين انت قاتل تاعك الزعيكة بتاعك يا حنين انت يا حنين يا حنين قيسهم لك والجعبة بتاعك العلبة ذاك ندخلوا فيه واحدة نفخوها يا حنين مش يتحالوا القحط يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين الجعبة بتاعو تناريهولو هاي وين يا حنين يا تري انت هو نبيهي ولا حنين اقول يا حنين انت بذوق حنين خليك على الجدم يا حنين شكون يدخل معانا لايف وعنده القدرة حبوا جوش نستكشفوا الليلة شنو هي المواضيع اللي عندهم شكون هم اللي عندهم اللي باش نتبعوهم اللي باش ندخلوهم باش نشوف شنو مواضيعهم وشنو امورهم يا حنين انت يا حنين باب حميد يا حنين يا تري يا بابا ليك يا بابا ليك في وينكم يا تريين يا بنين يا بابا ليكم يا بابا ليكم باهي نحي سنين يا حنين انت قل له نحي سنين تو هذا حديث يقولوا العباد انت تحكي مع الجدقرات اما عندك شخصيات اخرين باش يجيو يا حنين هما السنبول يا حنين انت على السنبول السنبول والخرده يا حنين معناها الجدق والسنبول والخرده مع بعضهم ثلاثه وكل مره تسمع تسمع حكايه وكذا يا حنين انت تسمع السنبول يحكي على الجدق والجدق يحكي على الخرده يا حنين وكل واحد معناها خردة أكثر من الآخر يا حنين أنت يا تري هيا أدخل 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 أنت نورمال فهو حتى مشكل ضحك علي يا حنين يا حنين أدخل مرحبا بك جست حب نعرف شنو التفاصيل عندك بالضبط انا لنا مرحبا بك خويا ميم قلواني لنا يا حنين انت على كلمه تاني لنا
بيه ليك وحشة يا حنين يا بابا عليك سحبوش سبوالي بس عليك شني أمور حتى يا حنين خيانة ولد احنا شعب الوي واحنا خيان مع بعضنا خبزة نقصها ونكلها مع بعضنا يا حنين انت على خبزة نقصها ونكلها مع بعضنا يا زبدة يا زبدة يا منت يا حنين انت يا منت قدك شو ريد فهمت كيفيش ما فهمت كيفيش قل له نمي قل له عصبة يا حنين انت نحط غنية تعبت في التركينة حاج قل له زنوس رقم اثنين على البيانك يا حنين انت على الزنوس انا جبت الكلمه يا حنين انت يا سمح يرقيك يا بابا ليك يا بابا ليك برا سوق كبير يا حنين انت اسكندر انت شهي بالتكس تحب على حيث جناح طياره يا حنين انت على جناح طياره يا هبط لك حق يا حنين على جناح طياره يا حنين برا سوق قلب كيس نشوني يا حنين انت يا حنين اسماعيل السلام وينك صاحبي يا حنين انت تسحب علينا حط لك هذاك شنو خاصك انت يا حنين يا حنين حطولك صاحبك عليه علي يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين جبت الصيد من ضمنه يا حنين انت على راديون في بالك راديون قبل كانوا يخلصوا فيه لازم يخلصوا الفاتورة متاع الراديو يا حنين انت يا حنين يا حنين انت جبت الصيد من وضعك حكيت هكا على قبل كانوا يخلصوا الراديون برسم كانوا يخلصوا يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين جبت الصيد من وزنه يا حنين انت يا بابا عليك يا بابا عليك قدك شي وليد تلعد من ضابط وسمح ورقيق ومعنا ما نقولوا فيك يا حنين انت على برش قال له الزب وقال له عصب وقال له جيز هو هذا حديث هذا موضوع يقولوه عباد يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين قال له زب قال له عصبه قال له ترمومتر او هذا حديث يحكيوه عباد او هالزبون يحكيوا عليها ولا عصب الترمومتر وشو يعملوا بها زعما يا حنين انت كان تعرف شنو يعملوا بها يا حنين لا لا بارك قد عندك زب يا حنين انت يا حنين عندي هذا اللون يا حنين والاخر رجعتهولك في التفاية يا حنين بيه وينو اسحن يا حنين انت جبت العصم وزك وانت قتلو ايه يا اخويا ولينا متربين ما عادش نشمو بيه ملا كعبة احمد يا حنين انت قل له ملا كعبة ما شفتش روحك انت انت برجولية كعبة مش نورمال حتى انت ما عندي ما نقول فيك يا باب عليك يا باب عليك ما في بالي بس
شل تلبس يا حنين انت يا وسيم خونا ذاك ذاك رئيسنا التحفول يا باب علي يا باب علي واخواتنا جهاد كبير واخونا منير منصوري يا باب علي ويا باب علي يا حنين يا زري محمد خويا البي صبا انت لبيس شنو ناقصك بالضبط راه قل ما عندك ما تخسر يا حنين قال له زب وقال له عصا يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين سافا حمدي كي سافا لاباس تحب ضبط شنو علاش انت دخلت معانا بسافا فهمنا يا حنين انت يا حمدي باهي ايوا نحط لك ريد ستار يا حنين نحط ريد ستار ولا فيش قاعدين نعمل بحنا يا حنين انت يا باب عليك يا باب عليك قالوا حط ريد ستار نحط لك انا ريد ستار يا حنين انت قدك شو ليلة طلعت منظم ليش روحتي ليش في الاخر طلعت يا حنين يا باب عليك يا باب عليك جبت الصيد من ورا يا حنين انت انا اعجز على محبتي بقدومكم يا حنين انت يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين قطع لك جعبك يا حنين ولا ما تعرف قطع لك العلبة بتاع جعبك يا حنين كان هو ياكل فيك يا حنين يا حنين عمل له الزغاريت حتى كل شيء يمشي بريقل يا حنين يا حنين قلت لك شو وليد طلعت ما فهمتش كيفاش يا حنين انت على كلمة ما فهمتش كيفاش نشوفوا الدقات قديش معلش حتى مشكلة يا حنين نشوفوا الدقات بتاع وجدي يا حنين انت يا وجدي يا حنين قلت لك حنين بالغورية طاع قيسوا للوجدي يا حنين انت يا وجدي الدقات نتاعك فهم كيفاش باش تعمل بالضبط يا حنين انت تمارس الجنس في الليل يا حنين القلب نتاعك يجبد يا حنين انت يا حنين يا حنين تراخ نوفق لك الجعيبة نتاعك يا حنين انت يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين ماشي قدك شو وليد تطلع فهم كيفاش فهم كيفاش عندك شوية حرارة طالعة يا حنين انت الجعبة بتاعي قاعد يقلي بسخانة عندك علب يقلي فيك بالجعبة بتاعك يا حنين انت تعرف انا قطع لك حنين العلب اللي في جعبك يا حنين انت يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين ولا ما تعرف قطع لك جعبك يا حنين يا حنين يا حنين قمة يا حنين قطع لك القمة بتاعك انا يا حنين الجعبة بتاعك وش عليه قمة مسدودة يا حنين انت على قمة مسدودة وانت تحب على شوية تصريح يا حنين انت فيخ على التصريح انت وعلا نقولوا فيك يا حنين قال له سب وقال له عصب وقال له ترمومات وهذا حديث يقولوا العباد من عارف العالم
وقطع لك شعب يا حنين. يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين، جبت الصيد من والله انت طو. يا حنين قدك تولي الحنين، طلعت طلجولي انا نحب الحنين يا حنين. سكون مش حن علينا اليوم يا حنين، نحط وحن علينا يا لميمة يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين. آسي زبي وينك انت عندك سي زب يا حنين، على سي الزب هذا يا حنين يا حنين يا حنين. ايش بيك مش حاطه صويرتك؟ ايش بيك حاطه صويرة كلب يا حنين انت يا حنين؟ وينو رود ستوب؟ لحظة بركة وش يجيك رد ستار يا حنين؟ كلو زب وكلو عصبة. طب هالحديث يقول والعباد يا حاني نقطع لك جعبك ولا ما تعرف برد استار. ولا ما تعرف قطع لك جعبك يا حنين انت، على قطع لك جعبك يا حنين يا حنين يا حنين يا عزب يا ملا فرشة بتاع الزب. يا عزب ولا ما تعرف قطع لك العلبة متاع جابك يا حنين انت يا طرية باهي قل له حط لنا ريجستر. هو ريجستر ولا ما تعرف قطع لك جعبك يا حنين انت، على قطع لك جعبك يا حنين يا حنين يا حنين يا حنين. يا بابا ليك يا بابا ليك، بعدني نقول ويك يا حنين انت قدكش ولي حنين اطلع وقولي بيت في الصوت يا حنين انت يا حنين. علمهم المريض يا حنين انت، على علمهم المريض. وين الصوت يا حنين انت؟ الصوت انقطعت شو اسمع فيه يا حنين يا حنين؟ حتى اسمع البازة الدبكة يا حنين انت على الدبكة، جبت الصيد من وضلك قلت على الدبكة.
يا حنين يا حنين جيب البيرة هاي البيرة صاحبي او فات مش شي طلع شي شهيدان فينا الشتن يخرج يا حنين انت يا حنين يا حنين نحي يا حنين انت يا حنين خليني ساكن خليني ما اتكلمش نتكلم قدام العباسي كلها تسمع على قد ودنيك يا حنين ليك انت كبيرة يا حنين انت ليك ليك شيء فوق ظهري انت كبيرة يا حنين لأنني لا أريد أن أكون مثل صديقي سامي الذي كان يزمرط ويشرب الزمبريط يا حنين أنت على الزمبريط ولماذا أنت تركته؟ لأنني تركته يا حنين اطلع ماهوش حنين يا بابا ليك يا بابا ليك ترك الصديق السامي على خاطر يشرب الزمبريط يا بابا ليك يا بابا ليك جبت الصين من وزنه يا حنين تعمل مزية على أخوك يا حنين قال له تعمل مزية على أخوك تعمل 10 مزيات شرك بميكرو واحنا تعوى يا حنين انت بشرك بميكرو يا حنين انت على الميكرو يا بابا عليك يا بابا عليك زفت وخيط يا حنين انت يا حنين يا حنين او زيتك لا مرحبا بكم تصبح فيا الليلة يا حنين الليلة على سعيدة يا حنين انت على سعيدة ايا مرحبا بك مرحبا بك مرحبا بك والناس الكل الناس الكل كلنا مع بعضنا كلنا في تحقيق المواضيع متاع الزواجم شنو هي الزواجم الزواجم تنجم تكون من برشا حاجات يا حنين انت على برشا حاجات شنو هي برشا حاجات نجم تكون نجم تكون عندها عالق ياكل فيها يا حنين انت وتنجم تكون عندها علب ياكل فيها يا حنين على العلب العلب تو هذا اقوى من العلب يا حنين ولا شنو يا حنين يا حنين مرحبا بكم جميع المشاهدين والمستمعين يا بابا عليكم يا بابا عليكم زفت الصيد من وزنه لحظه بعد يا حنين قال له زب وقال له عصب وقال له ترمومات لو هذا حتيجي قولوا العباد يا ناس بالله فهمونا قولونا كنتوا تفهموا حاجه معنا فهمونا معاكم يا بابا عليكم يا بابا عليكم قدكم شو ولاد منضبطين وما عندي ما اقول فيكم يا حنينين التوما يا بابا عليكم يا بابا عليكم جبت الصير من وزنه يا حنين قال له زب وقال له عصو وقال له ترمومات تو هذا حديث يقولوه العباد يا ناس بالله جوز تفهمونا اعطونا شوية توضيح يا حنين انت ما تعرف الصدق ديما يحب المعلومات حاجة جديدة مرحبا بكم على البث المباشر يا حنينين انتم يا بابا عليكم يا بابا عليكم Thank you.
قال له زب، قال له عصب، قال له ترمومتر. طب هذا حديث يقولوه العبيد. باهي حط لنا حزدونة، حط صاحب حزدونة. يا حنين يا حنين يا حنين، أي وينكم؟ مرحبا بكم الناس الكل اليوم في البث المباشر. يحب يدخل معنا لا يدخل، مرحبا به، جست نحب نعرف التفاصيل شنو اللي عنده. يا حنينين يا حنين يا حنين، جبت الصيد من وضنك، قالوا هكا. غني لنا أغنية نايف. يا حنين أنت يا أمين، عصب بريك يا حنين. قالوا نايف نشرب شوية ونرجع. وين العيد؟ العيد مازال ما جاش، قريب هاو عواشر يا خويا. لحظة بركة وجهنا. يا بابا عليكم يا بابا عليكم. لحظة بركة. مرحبا بكم، رجعنا لكم من جديد. تحياتنا على مياتنا. جونا باهي، جونا زنبريت، جواز باهين. مرحبا بكم ومرحبا به الجميع، ومرحبا به البث المباشر اللي نستعمل فيه. يا حنين انت على البث المباشر نستعمل فيه. قرد يا حنين انت على القرد. هذا حتيش يقولوه العباد يا حنين. يا حنين صوتك زبور، غني معاه.
يا حنين يا حنين يا حنين، قال له غني معه، انت تحب شكون يغني معه؟ يا حنين يا بابا ليك، يا بابا ليك، جبت الصيد من عصر، مش من عصر، من زكو. قال له جب، قال له خارج الزب. حسرة علينا يا حسرة، كنا حبايب واش نجرى، حاسدونا. يا حنين انت، قال له يا خلا انت تحب شكون يحكي معك؟ كل صراحة كنت تحب شكون يحكي معك نورمال، ما عندش حتى مشكلة يا حنين، جوك به به كلمني. امين ندخل مع امين كلمه شوف شنو التفاصيل عنه. يا حنين عسلامة، حنين انت، يا حنين عسلم. انت يا تري شنو الامور معندك؟ شنو فيش قاعد تعمل بالضبط؟ شنو التفاصيل عندك؟ انا راقد صح. وش بيك مازلت ما رقدتش؟ كي انت راقد؟ والله مازلت ما رقدت. وقتاش ترقد بالضبط؟ حكينا على الوقت بالتحديد معنا. كيف تذكر انت اللايف فتو نرقدو يا حنين؟ مشيت معك يا حنين مالا مالا كي نرقد، انا بعثت ميساج فريبي نقول لك كان يرقد ترقد. يا حنين الجو كبير يا حنين والله الجو. فهمت كيفاش فيش بس اخوي ما يقول لي قلق يا حنين. وشنو هي القلق؟ شنو بالضبط تحكي لنا بالتفاصيل؟ شنو هي القلق اللي عندك؟ هي الحاجة اللي قلقتك؟ ليه مش حاجة قلقتني؟ الكلوب ما يخلصها اليوم. ايوه مكشخة تستعمل ثم الجو معنا اليوم، ثم شوية تصمير شوية ميراج يا حنين. تحيات يا حنين. اي يا حنين جوك به يعجبني ويعجب جميع المبشرين قاعدين يتبعوا فيك. اي صاحبي جو علق والله معنا ما نقولوا فيك، معنا انت وليد بيه هو انضبطها فيك. عاد انت زادة والله ما نقول فيك وليد بيه ومش منضبط برك. وش فيك تقولها وليد بيه وانضبط؟ تضحك معاه على الحكايه. يرجع عادي. شنو سيدي تسم الواحد؟ شنو هذا الواحد؟ نحينا الاخشم والشعر والفم. يا حنين انت، انت يا حنين يا بابا عليك، يا بابا عليك ملا انت جبت الصيد من وضحك كذا معايا هكا انت. هذا عندك انت حل معناه، اما عند الاشخاص معناه الاخرين ما هوش حل. يا حنين انت باهي صبر خويا، خلي هاك الميكرو يمشي شوية هاك وكهو. يا حنين يمشي تسمع بيك. صوت هاك مريقل نسمع فيك مريقل باهي برشا، باهي برشا. يا حنين انت يا حنين قدك شوري المنضبط طلعت خويا. هيثم نحبو الكيت هاك شوية خويا هاك خير، مش نحكيو بالتفاصيل وش نتعمقو معناها، مش نعرفو شنو الحقيقة مش مكشوفة. الحاجة مش مكشوفة نحب نكشفوها، عنا حب انطلاع مع بعضنا هكا ولا سحبوش. وهاي صح ودي ما يمشي المرسلين مكسر يا حنين. دي ما يا حنين انت دي ما يشقلب على الحابنين، يشقلب على الحابنين يا حنين.
هذاك هو العم. عندك انت ولد خالتك اسمه صادق؟ عندي ولد خالتي يعني اسمه صادق. ليه اسمه صادق يا حنين؟ يا حنين انت يجري باهي دخلني في اللايف عصبة. وجدي ما عندك شو هذا خضرة عصبة وش نجم نكلمك ملها يا حنين انت يا حنين عليك جدي انت. بس جبت الصيد من وضنه وزب مش الصيد من وضنه جبت الشعال من زكو ترجمة قول ما عندكش فكرة يا حنين على ما عندك شي فكرة. هي احكي لنا شوية اعطينا شوية تفاصيل شنو الأجواء عنك؟ أجواء عالمية. كيفاش عالمية؟ احكي لنا شوية برسمك قول علينا فهمتي زمايل معناها أنت زميل بتاعك كوليجا احكي معنا برسمي معناها أنا نفرقوا فيهم يا حنين وكاو. بريق لك بعد ما فرقوا فيهم فرقوا فيهم على شنو فرقوا فيهم؟ فرقوا فيهم على العبيد يا حنين اسمعني يا حنين كيفاش؟ معاك واحد هاك مجدي بن يونس ولا شو اسمه؟ جو به جو به يا حمزة عندي ما نحكي معك. مجدي خني اسمه على الفيسبوك مجدي يكون مجدي مجدي بن يونس. يا حنين انت على مجدي بن يونس كأنك جبت لي لحبيتري. يا حنين انت على حبيتري ما تعرفوش. نعم هو سنين. الدنيا انت غدارة وما فيك نمل تبعت هواك مغروم بيه. يا حنين مغروم بيه على... وذاك الجو بيه قبل كنت ديما نقعد في السطح نشرب ونسمعه. يا حنين يا اسمعني صاحبوش هاودي قال لك هاني لنا هذاك هاودي مجدي بن يونس. برا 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 بريق لاخوي عرفته يا حنين عرفته اخوي مظلوم فيك واحد عنده ولا شهد العقل اخوي فهمتني يا حنين يتبع رجال درا هذاك تاكل فيه معناها الحكايه او قال لك يا حنين يا حنين عندك ضيف في اي بي اثنين الاجواء عندك اسمعني يا حنين لو احكي معنا شوي شنو الاجواء عندك اسمعني يا حنين اسمع فيك اسمع نشبح فيك ونسمع فيك نشبح فيك متان نشبح نشبح فيك. نشبح نشوف فيك معناها نشبح فيك اي يا حنين مهبول رسم تكون مهبول مجدي مجدي بن يونس مهبول شوي في مخه ما تخش عليه كان يحب على بحيد مقتولة بس ما حتى مشكل اما جست تم ندخلوا معاه في اللايف ونحكي معاه بالضبط جست انت شنو الاجواء عندك ما انا قاعدين ندور تو على البيوت والله اني ريك صاحبي كل عبيد الكل وصيفته كسكسي عصبان حكاية مرقة خضرة عجب العظم المقلي شكشوكة كرشة حاج كسكسي كسكسي بالكرارز طيبين يا حنين انت على كشتي بالكراس جبت الصين من والله كنت صور انت صحبوش انت صور والله حتي بس صحبوش برك يا حنين يا حنين يا حنين تطلع على المنطقه بس ورجوليه وما عندنا نقول فيه اسمعني يا حنين انا كشتي بالكراس امورك واضحه يا حنين يس نسمع فيك صاحبوش القطاع معنا معك واحد اسمه عدنان بوزيان عدنان بوزيان لا يا عدنان بوزيان تكون هذا مبنية واحد سيحلي يقرب المجد اسمع سيدك مجدي بن يوسف ولا بن ياسين بن يونس بن يونس
بيني هوني زوانا هاك جات تصير من ودنا تو جات المعلومة صحيحة يدي خمنا كنا خمنا نسيبش انا راسي من ودني من الكرار ايوا شنو الفكرة متاعك معنا على الكرار يا كنتي ظهر فيك تحبهم يا حنين يا حنين انت هكي مش على الكلب ظهر فيك هذيك الويك يا حنين انت يا حنين يا تريد قدك شولي المنضبط طلعت منضبط على ولا منضبط على الدخل يا حنين وسيع ما بلاي يجي يا حنين وي اسمع فيك واو يا حنين انت هو قص علق يا حنين قل لي يا حنين انت قطع بصر مراد والله قطع بصر